السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، تحية طيبة لكم جميعا أينما كنتم. فتكلمنا عن الأعراض التي تظهر في فصل الشتاء، وهذه الأعراض هي عادية جدا وتكون دائما في الفصل البارد، وهي الإصابة بالزكام وبنزلة برد، وكذلك الإنفلونزا، حساسية البرد كذلك. هناك أشخاص لديهم حساسية للبرد لأن الرطوبة الآن مرتفعة، وكذلك أنف يسيل، كحة، رعشة، ارتفاع الحرارة، ألم في الحنجرة. هذه كلها أعراض عادية جدا وكانت دائما وتظهر دائما في فصل الشتاء، يجب أن لا يتخوف منها الناس. ربما يحس الناس بأعراض جديدة مع هذا الوباء، مثل ألم الرأس، وكذلك ألم في الوجه، وألم في الرقبة، ألم في العينين، يعني عموما ألم في الحلقوم، كذلك يعني صعوبة في البلع. هذه أشياء كذلك عادية لا يتخوف منها الناس. وتكلمنا عن الأشياء التي تنفع الناس في الفصل البارد، منها التوابل الحارة، كذلك البذرات، وهذه الوجبات، يعني تدمج هذه الأشياء في الوجبات. ثم هناك أعشاب تشرب، وهي أعشاب مهمة جدا تسخن الجسم. وفي هذه الحلقة نتكلم عن الزيوت الأساسية أو الزيوت الطيارة التي تستخرج من كثير من أنواع النبات، من أشجار أو نبات. وهذه الزيوت مهمة جدا كذلك في الفصل البارد، فلديها مزايا كثيرة، لديها مزايا صحية كثيرة. لكن أول وأقوى هذه المزايا وهي القضاء على الجراثيم، فهي مبيدة للجراثيم وتنفع في التهاب دائما هذه الجراثيم التي تصيب الجهاز التنفسي، منها بكتيريات، منها فيروسات، منها أشياء كثيرة. فهي هذه الزيوت الطيارة لها قوة كابحة، قوة يعني مبيدة لهذه الجراثيم، فيروسات، بكتيريا، يعني كل أنواع الجراثيم، وهو ما يحتاجه الناس في هذه الفترة. وهذه الزيوت هناك أنواع كثيرة وكلها تقريبا لديها نفس الخصائص. فهناك زيوت الأشجار التي تستخرج من أوراق الأشجار، منها زيت الأرز وزيت الأوكاليبتوس وزيت العرعر، يعني هذه الزيوت ثلاث، هذه مهمة جدا. ربما تمزج هذه الزيوت كذلك مع بعضها 2 و3، أو إذا لم يجد الناس هذه الزيوت فواحد منها يكفي، واحد يكفي، وتستعمل بقدر ضئيل جدا، ولا توضع على الجلد، لا توضع على الجلد لأنها قوية جدا. وهناك زيوت كذلك تستخرج من النباتات العطرية، النباتات التي لديها رائحة زكية. ومن هذه النباتات هي نبات الشيح، فزيت الشيح كذلك مهم، وزيت المرايمية في المغرب نسميها السالمية، وزيت الزعتر، وزيت البردقوش. هذه الزيوت كذلك مهمة جدا وتنفع في الفصل البارد. فاستعمال هذه الزيوت فهو يعني بالنسبة للذين لديهم كحة أو أنف يسيل أو زكام أو إنفلونزا، فهي تستنشق، فتوضع يعني قطرات 2 3. هناك من يضع أكثر، يعني 3 4 قطرات من كل زيت، إن كان هناك 3 أو 4، أو إن كانت زيت واحدة ف3 إلى 5 قطرات في نصف لتر مغلى. ينتظر الشخص هذا الماء حتى يصل إلى درجة الغليان، ثم يأخذه من فوق النار ويضع فيه هذه القطرات، ثم يستنشق لمدة دقيقة، يستنشق هذا البخار، لأن هذه الزيوت هي سميت زيوت طيارة. لماذا؟ لأنها تتبخر بسرعة. فهذه الزيوت ستكون مع بخار الماء ويستنشقها الشخص الذين لديهم زكام مثل الأنف يسيل، وكذلك مثل كحة. وهي كذلك جيدة للذين لديهم بعض الأعراض مثل التوتر العصبي ومثل الإرهاق ستريس، فهي مهمة جدا. وربما تستهلك كذلك مع المواد الغذائية، لكن يجب أن تضاف بكمية ضئيلة، يعني قطرة وقطرتين، وليس يعني لأنها قوية. هذه الزيوت قوية جدا. وهناك أنواع كثيرة في المغرب، والمغرب هو يعني البلد المصدر لهذه الزيوت للبلدان الأوروبية والبلدان الأمريكية. فإخواننا في أوروبا مثلا، في ألمانيا، في البلدان الاسكندنافية، في فرنسا، في إسبانيا، في إيطاليا، ففي هذه البلدان فيعني كل هذه الزيوت التي تباع في هذه البلدان فهي زيوت مغربية. بعض أنواع الزيوت كذلك من اليونان،
لكن جل هذه الزيوت فهي مغربية. لماذا؟ لأن مع الأسف الشديد فالأوروبيين يعني يستوردونها بثمن يعني رخيص، فهي زيوت رخيصة بالمقارنة مع البلدان الأخرى، مثلا مثل البرازيل، مثل اليونان، مثل هناك بلدان كذلك لديها هذه الزيوت. فيجب أن نستفيد من هذه الرصيد الذي نحن في المغرب لدينا يعني أعشاب طبية كثيرة، فنحن نحتل المرتبة الثانية بعد البرازيل في الأعشاب الطبية والأعشاب العطرية. ولدينا مناطق يعني كبيرة جدا مثل الأطلس، مثل منطقة أزرو، ففيها هذه المناطق هي مناطق يعني فيها آلاف الأعشاب الطبية والعطرية، ويجب أن نستفيد منها. فهذه الزيوت تجدونها في المغرب بسهولة، ربما تباع في قنينات صغيرة 5 مليلتر، أو ربما إذا لم تجدوها فممكن أن تستعملوا هذه الأعشاب تغلى في الماء وتستنشق بخار هذه الأعشاب، مثل هذه الآزير، يعني في المغرب نسميه الآزير هكذا، وإكليل الجبل. وإكليل الجبل هو يعني كذلك مهم جدا للكحة وكذلك للأنف يسيل. هذا إكليل الجبل موجود في المغرب، موجود بكثرة، فممكن أن يغلى مع الماء ويستنشق الناس يعني هذه الرائحة. فعموما المكونات الأساسية التي توجد في هذه الزيوت فطبعا هي أكثر من 40 نوع من هذه الزيوت مركبات كيماوية، لكن دائما نجد 3 أو 4 هي المركبات التي تمثل تقريبا 70 و 80% من التركيب الكيماوي لهذه النباتات. فعموما يعني تقريبا الزيوت اللي فيها الألفا بينان والسيمان، كذلك البورنيول والأوكاليبتوس في مكون الأوكاليبتول، وكذلك الكارفاكرول والأوجينول. يعني تقريبا هذه هي المركبات، وهذه كلها مركبات قوية، وهي ليست كابحة لجراثيم فقط، لكنها كابحة كذلك للسرطانات. فاستعمال هذه الزيوت بالنسبة للأمراض الأخرى سنتكلم عنه، لكن في هذه الحلقة فقط نكتفي بالذين لديهم كحة لمدة طويلة، ربما يصاب يعني الشخص بهذه الأعراض ويعني تبقى فيه الكحة لمدة طويلة، لأن هذه الزكام أو إصابة بنزلة برد أو حتى هذا الوباء فهو لا يدوم أكثر من 3 إلى 5 أيام في الشخص، ويجب أن لا تلزم الفراش. وهناك من يبقى في الفراش ثم حالته يعني تسع، يجب أن لا تبقوا في الفراش، من الأحسن أن تتحركوا وتلبسوا جيد. وكذلك في الليل، مثلا في الليل يجب أن تراقبوا النوافذ وكذلك هذه التيارات الباردة، لأن بالليل الحرارة يعني تنخفض بعض المدن يعني تنخفض إلى 3 أو 4 درجات في الليل، فيجب أن تراقبوا في الليل. كذلك لا تنسوا هذه النوافذ مفتوحة في الليل. لماذا؟ لأن هذه التيارات الباردة ربما كذلك تزيد في الأزمة لما يكون الشخص مصاب بزكام. وأن يغطى الرأس لما يصاب الشخص بزكام، دائما يجب أن يغطي الرأس، دائما يغطي الرأس، وهذه حفرة اللي في العنق هنا كذلك أن تغطى، هذه يجب أن لا يتركها كذا، لأن هذه حساسة جدا. لما يضرب هذا التيار البارد ربما هذه الكحة تبقى دائما في الشخص لمدة 20 يوم وأكثر. فيعني أن يكون وأن لا يخرج الشخص يعني لا يتحول من مكان مثلا دافئ إلى مكان بارد، أو العكس من مكان بارد إلى مكان دافئ فجأة، أو أن ينزع ثيابه لما يتعرق ينزع ثيابه وتكون يعني هذه حرارة البيت يعني منخفضة. أن كذلك أن تنتبهوا لهذا التغير المفاجئ كذلك في درجة الحرارة. هذه الزيوت مهمة جدا، وهي تطهر الجهاز التنفسي من جميع الجراثيم. بدون أن أؤكد عليكم ويعني أتمنى أن تفهموها، هذه الزيوت تطهر الجيوب الأنفية وتطهر الجهاز التنفسي العلوي، ويعني نحتاجها الآن كما تعلمون. نحتاج هذه الزيوت الطيارة، وهي قوية جدا وتنفع الناس بالنسبة لهذه الالتهابات الجرثومية، ونحن نعيش الآن في هذه الفترة، فيجب أن لا يتخوف الناس من هذه الأشياء، لقد أصبحت عادية جدا، وأن يتعامل الناس معها وأن يتعايشوا معها، يعني فليس هناك أي خطر إن شاء الله. يبقى النظام الغذائي دائما، يبقى النظام الغذائي هو العامل القوي، لأن النظام الغذائي هو المناعة. والذين الآن
يعني أصيبوا بزكام أو بنزلة برد يعني ولا زالت فيهم كحة أو لا زال الأنف يسيل أو لا زالت هذه الأعراض لمدة طويلة أكثر من أسبوعين، فهؤلاء لديهم مناعة منخفضة، تكون لديهم مناعة منخفضة. الذين لديهم مناعة قوية ويتحركون، وكذلك وجبات التي تكلمنا عنها، يعني النظام الغذائي، هذه التوابل، استعمال التوابل وهذه البذرات وهذه الأشياء التي تكلمنا عنها، فلا يمكن أن يتعدى هذه الإصابة 3 أيام حتى 5 أيام، لكن 3 أيام ثم إن شاء الله يقوم الشخص يعني بسلام كدائما، لأن هذه الأعراض دائما كانت في فصل الشتاء، يجب أن لا يتخوف منها الناس كثيرا. وهذه السنة أصابت كثير، نسبة عالية، كذلك الأطفال أصيبوا بنزلة برد بهذا الزكام. فقط هذه الزيوت فإذا لم تجدوها، فهي في بعض المدن قد تجدوها، أو إذا كانت بثمن غير مناسب، لأن هؤلاء طبعا يملؤون جيوبهم وهناك جشع في بلداننا، ربما تكون هذه الزيوت في أوروبا أرخص من المغرب، فإذا كان الثمن مرتفع وغير مناسب لا تشتروها، يكفي أن تشتروا هذا إكليل جبل أزير يغلى مع الماء يستنشق، زعتر يغلى مع الماء يستنشق، أوراق الأوكاليبتوس تغلى مع الماء يستنشق، أوراق العرعر كذلك، أوراق الأرز، وعليه الأرز الأطلس كله أرز، يعني أزرع تل، يعني تلتي محضيت، هذه كلها أرز. فيعني هذه الأشجار موجودة في المغرب، ويعني يستعملها الناس. كذلك الشيح موجود في المغرب، هناك مناطق ليس فيها إلا الشيح، فأن يغلى مع الماء وهذا البخار يستنشقه الشخص 2 في اليوم فقط، ثم إن شاء الله هذه الأشياء تساعد، أكيد ستساعد الناس، لأن هناك كثير من الأشخاص الذين أصيبوا لا زال لديهم كحة ولا زال لديهم أنف يسيل. ويعني أنا ترد علي رسائل كثيرة، يعني بعض الأشخاص هذه الأعراض ربما تدوم لوقت يعني كثير أكثر من أسبوع، وهذه الزيوت يعني فهي تساعد في هذه الحالات، يعني الكحة والأنف يسيل وكذا، هذه أشياء فهي تساعد، حتى التوتر وحتى عدم النوم وحتى الستريس، يعني هذا الإرهاق. هذه الزيوت فهي كذلك تساعد. ممكن أن تمزج إذا كانت 3 و4 و5 تمزج مع بعضها، أو إذا كان نوع واحد جيد، أو إذا لم تجدوه أو كان الثمن غير مناسب، فهذه الأعشاب تجدونها عند بائع الأعشاب، ثم تغلى شيء بسيط يعني هكذا بالأصابع مع نصف لتر من الماء مغلى، وتستنشقوا هذا البخار فقط، وأن تواظبوا على هذه العملية 3 و4 و5 أيام إلى أن تنتهي هذه الكحة، وأن لا تكثروا وألا تستنشقوها لمدة طويلة فقط. ثم الذين لديهم هذه الزيوت أن يضعوها في الأسبوعين، ثم يعني يستنشقوها مباشرة، تستنشق مباشرة، أو توضع مع الماء يعني مغلى ويستنشق البخار. ممكن تستنشق مباشرة، ممكن يستنشق الشخص هذا البخار. إن شاء الله تحية طيبة لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.